سيف سوى بي اكثر من مقلب. اول شغله خلاني ملح بالمطار وخلاني التمرين كله انحرم من المي. شغله ثانية وجباتي مال اكل جايبه والموز وداه لبنغلاديش. فايش راح اسوي؟ جيت اليوم من الصباحيات. هاي سيارته انا فش اشتري مالته. هو تحارش بيه، تمام، خلالي بالمي ملح. اول شغله المي مالته كلها راح. ثاني شغله الوجبات مالته والموز كلها وزعها لبنغلاديش. فاليوم اللي سويته اول ما اجيت نزلت التايرات مال سيارته. عادي عندك مو حبيبي؟ اليوم من تطلع من هنا روح اجيب لك تاكسي شيء. هاي سيارته اول ما اجيت نزلت التايرات مالته كلها. هاي نزلت تايراتها. طبعا هاي سيارته هي مال فوق، يعني هم عندهم جراج مال مهيدي. هاي بشهادة طبعا يفسخون السيارات كلها، تمام، ويبيعوها تفسيخ هيجي سكراب. مو عنده جراج مثل مال مهيدي يبيعون السيارات سكراب؟ ها مال عالم ست وهيبة. اول ما جيت فششت التايرات مال تاير من هناك. مال سيف الباعه خلاني ملح بالمي مالت المطاره، وخليت التمرين كله انا ما اشرب مي. هاي اول شغله. شغله ثانية الوجبات مالت الموز معطيها لبنغلاديش. والله فيستاهل لو ما يستاهل. الله عليك. يا بنغلاديش يستاهل لو ما يستاهل؟ مو هاي نتيجة ليش؟ نتيجة اكيد اتهم مسوي. ابد والله. وقلت له اني لا تندق بي على قولة احمد البشير، شو يقول؟ انا زعطوط. لهذا السبب يعني نزلت مع سيارته مقبنه. اي وكان نرجع للفلوقات. شلونكم شباب بنات؟ ان شاء الله بخير. طبعا والله كلش مشتاق لكم، صار هواي قاطع، اكثر من شهرين قاطع. لكن والله المشكلة هواي اسباب، مو مشكلة واحدة. اول شغله والمهمه هي والاكثر شغله مخلتني انه ما اصور فلوقات، الجو حار. الجو حار بصورة مو طبيعية، يعني تدرون الفلوقات تحتاج واحد يطلع برا ويصور، والبارحه درجه الحرارة 51، فمالي واهس اصور. هاي شغله. شغله ثانية عندي هواي صار تغييرات بالعمل خلتني انه ما اكون جاهز للتصوير، يعني كل شغلي ووقتي يكون للعمل. لكن انا من اقطع يعني وراها فترة ارجع قوية. لكن اللي اريده من عندكم شوية تشجيع، يعني تعليقاتكم الايجابية. ان شاء الله اذا صارت مشاهدات الفيديو انزل فلوجين بالاسبوع الواحد، يعني كل اسبوع فلوجين. ف اليوم راح اشوفكم تغيير بعملي، الشغلات اللي صارت بالعمل وين نروح وين نجي. ابقوا وياي ان شاء الله حتستفادون. واحتمال هذا ال vlog ما يخلص بيوم واحد، يعني خلينا نشوف حسب الاحداث اللي تصير بيه. ونقول صباح الخير. اليوم عندي كم لقطة اصورها هنا بابو نواس، تمام، محتاجها كفيديو يعني مونتاج وهالامور. فجيت هنا حاليا الساعة 7 مثل ما تشوفون الساعة هاي قدامكم. حلو مسويها لابو نواس، مرتبيها والله، منظفيها زين، مسوين مكان حلو للاستراحه. ووراها اروح للشغل. ورا ما اروح للشغل اليوم راح اروح ان شاء الله الكوكب اليابان. فشوفوا ال vlog للنهاية اكيد راح يعجبكم. هاي حاليا شمس، حلو، هدوء. كان نوصل مكان الشغل. مكان الشغل هنا قريب صاير مقابل الجامعة التكنولوجيا. هاي الجامعة التكنولوجيا شوفوها قدامكم، هذا والركن هنا مركز مينا كوم، تمام. فراح نطب جوا نشوف الشغلات الموجودة عندنا. هسه تشوفون شنو الشغلات المتوفرة. افتح يا سمسم. هنا شغلات ال Apple ما Apple، هنا الشغلات الخاصة بال Apple ما Apple، هنا التجميعات. انا مسؤول على موضوع التجميعات ما تجميعات. هنا فانتك الاكسسوارز ما اكسسوارز، هنا اللابتوبات ال gaming واللابتوبات ال business اللي هي قلاب و touch وهالامور، طبعا كله new جديد ماكو مستعمل. ذني فانتك يعني شركة مال الاكسسوارز، اكسسوارات الحاسبات. هنا ال Apple ما Apple، ال MacBook وهالسوالف. وهنا الادابترات ما ادابترات. وهنا ابو حسن الورده ورده ابو حسوني. فهذا شغلنا تقريبا، يعني حافظ بالحاسبات محاسبات. فاي شخص محتاج شغله احنا حاضرين وبرسم الخدمة. طبعا اليوم ويانا موظف اسمه محمودي، كان متفرغ للدراسة. مبروك، طلعت 98 من السادس. 99 رجاء الى 99، شايف كل خير ان شاء الله، رب طبية مو؟ تسلم ان شاء الله. ان شاء الله. احب الصيدلي، صيدلي. لا لا، حتى لو هو يبقى فانتك، ما لنا شغله. هو اكيد يبقى فانتك، بالنسبة هو معدل فانتك مطلع. اي، ويبقى فانتك. وطبعا احنا المفروض احنا نجيب له هديه، بس هو جاب لنا من تركيا حلويات. حلويات. هسه خلينا نشوفكم الحلويات، اهم شيء. اي، فتحتها. سوى open box. اي. هاي شنو؟ سوي عليها review. هاي شنو هاي؟ بس هاي البقلاوه، بس اكو مشكله، لازم هاي قطع، يعني كل واحد ياكل له قطعه قطعه، مو اكثر. ايه. وهاي شيء بس زهراء، بس زهراء، بس زهراء قطعتين. هاي شغلتك ما صار. هذا. وان شاء الله احنا نجيب لك هماتين هديه شوكليته ابو 750 تشيز، تدلل والله تستاهل. طبعا اجي هنا للاستوديو هذا، هاي المرحلة هنا قبل شد وتركيب الحاسبة، اجمع القطع كلها هنا اللي هي راح نركبهن للحاسبة، وابدي تصوير، ابدي احكي على القطعة قطعة قطعة ومواصفات الحاسبة، يعني قطعة قطعة احكي على مواصفاتها، عن الاسعار، ليش ركبنا هيك قطعة، ليش الزبون اختار هيك شيء، يعني حتى الشخص اللي يشوف الفيديو تتبين له، يصير له صورة واضحة على التجميعة، التجميعة هي الحاسبة. ورا ما اخلص تصوير يبدي مرحلة نشد، ورا ما نشدها ونصورها ونخلص تبدي مرحلة المونتاج وينزل فيديو كامل. هسه انا هنا راح ابدي احكي على هالقطع واشرح بالكامل عليهن، بعدها انتقل للتركيب، وهمتين اصور شلون اركب ال PC. طبعا عندي فيديوهات كلهن موجودات بال page جوا، موجود بالوصف، وصف الفيديو. بعد ما نخلص تركيبها وتركيب، يعني نشد الحاسبة ونركبها وننصبها وتشتغل والزبون يجي يشوفها شغاله، انتقل لمرحلة مونتاج الفيديو وانزل الفيديو على ال page، تشوفون انتم كامل الفيديو. مسوية كلش حلوة. هذا الطابق الثاني هنا مسوين شلون القعدة اليابانية. هاي شوفوا Japanese هنا تقعد، الأطفال يقعدون هنا. خليني هذا الرسم الياباني، خليني music يابانية، أحاول أنا أخفيها حتى لا يصير copyright. حلوة القعدة هنا مسويها. هنا الولد قاعدين، مصطفى واثق، وهاي هنا الناس قاعدين هنا. هذني جوا الشربت والكيك. هاي الرسمة الثانية، البيوت اليابانية. طبعا ذاك هو قاعد يجهز لنا الكيك مالتنا، يخلي كريم فوق، وخلى ما اعرف شنو فوق مكسرات، راح يخلي هاي القطعة ما اعرف شنو صغيرة. العالم وين وصل؟ المشكلة انه هي من 300 هي هاي Japanese، Japanese cake اوتاكو اسمه. وهذا وصلنا، هذا Japanese cake، هذا Japanese cake. اي، وهذا الموتشي كوتشي، اي هذا علكه صحيح. وهذا اي هذا واحد خوخ، هذا خوخ، اي خوخ، هذا المانجا. زين هاي اربعة احنا وصلنا شلون؟ لا هو هذا ياهم مانجا، هذا علك، هذا علك، هذا مانجا، هذا مانجا. اي لا تخربطون بين الطلبات. زين مو هذا شكلين؟ هو اي شكلين هذا، وهذا شكلين. الظاهر هاي اجباريه، هاي النكهة مالته. اي اثنين يدزوهم زلنا الكارت بس خلينا نفتهم منه، خلينا نفتهم منه هيك. هلا اللهم تدري شنو؟ شلون يصير؟ ما تنحسب، شلون تحسب ثلاثة؟ ما تنحسب. بس انا حاير شلون على كيفك ابو. هاي شنو هاي؟ فطستي خطيه. موقف قال لك ايس كريم ترى الولد. هاي كيكة. بس طيبة. احنا نريد بعد العصائر ثلاثة. بانيو، طوكيو، هونغ كونغ، بانيو. بانيو لا بانيه. باميه. ما اتذكر كانت. قاعد لكم شغله. خلي شوي نجي نسولف على الواقعية، تمام؟ خلينا نبتعد شوي عن الصبر. الطعم طيب. تمام؟ اي طيب بس لكن النقطة الأهم والنقطة اللي كلش أضوج من عندها أني التأخير بالأوردرات. يعني هذا العصير طول نص ساعة يلا كملوه، يعني إلا شوية نزلت شوية ها طلعت القباحة اللي عندي يلا جابوا لنا العصير. فهاي النقطة كلش سلبية على اليوم، كيف أعتقد لين جدد وبعدهم ما مدبريها. لكن فوق النص ساعة على مود العصير يعني كلش واقفة. هاي نقطة سلبية على اليوم، فتقييمي هسه لهم 5 من 10. وحاليا متجهين ان شاء الله للبيت، شوية نروح نرتاح، شوية طلعنا غيرنا جو، يعني فترة مضت شوية ملتين شغل بيت شغل بيت، فهسه شوية غيرنا جواني والحبايب. فان شاء الله هلا ونصف الورده وهذا. هسه نروح ان شاء الله للبيت ونرتاح، وان شاء الله استمتعتوا بهذا ال vlog. لا تنسون هاي السوالف مال ذولا، like subscribe. انا ما اريد بس اريد ثلاثة وانشر على السهم، ها هو مو تيك توك. واي شخص يقول مثلا ليش قاطع، صح انا قاطع اليوتيوب فترة راحة تريد استراحة، لكن على الانستغرام يوميا انزل ستوريات، فموجوده على الانستغرام جوا حسابي جوا مال الانستغرام جوا وتدللون. يلا اشوفكم خير ان شاء الله، في امان الله، bye bye. اي بس والله العظيم قاعدة وياكم حلوة، بس انا انام من وقت. بعد نص ساعة. لا هو نص ساعة ما اطيح انا انام. هاي شنو؟ والله العظيم ما نعست. اي ما اقدر. انا ب8 انام.